Ça va يو؟ Ça va؟ سلام عليك. Ça va الدنيا؟ سلم مربوحة اليوم، سلم مربوحة يا كابتن. ان شاء الله مروحة صديدة ان شاء الله. السلطان. اخر طرح في العزوبية هذا. سكرتوني يا السلطان، الله بسلي على النبي. منصور ان شاء الله، منصور اخوي. ان شاء الله مربوحة ان شاء الله، ان شاء الله واحدة واحدة nationale اخوي. فما مشكلة يا جماعة، فما مشكلة اليوم، مشكلة اكتظاظ كبير، معناتها لازمنا باب آخر في استاد، زوز ثلاثة بيبان على الأقل باش تبدا الأمور تاع الجمهور مراقة. شوفوا الناس كل تقريبا مازال ربع ساعة على الماتش والناس كل تدز في بعضها تقريبا، ما عادش باكي حتى طرف. جمهور استاد قبزية راهم برشا، ماهم شوي، راهم آلاف يا أخوي، آلاف. أخرونا حسابنا في باب آخر، باب بركة يدخل راهو شوي. ذكريات 2006 يا طيب. اسمع، الذكريات ما توفاش، احنا ولاد اليوم وغدوه بعد غدوه، وكي نمشوا احنا فما شكون اخر يجي بعدنا، مريقل صح. واحلى عسدي القفصي. عايشة عايشة. كيفاش قلت لي كيفاش؟ برشا فرص ضايعة. ان شاء الله مربوحه. ان شاء الله مربوحه، ان شاء الله بقدره ربي اما اسمع، مربوحه. تحس ان اللعب تحسن بها. تحسن ما شاء الله، والله الجمعية باهيه برشا، ان شاء الله ربي يوفقنا. طلوع ان شاء الله، جمعية طلوع اخويا ان شاء الله. تقرا اليوم ولا ما تقراش؟ نقرا وما جاتش، مشات. مشات الصلاة خير من القراية. طبيعة. ترحب بالاربعة يا جماعه، ومش سهل تلقى العدد هذا بتاع الجمهور، معناتها برافو للناس اللي جت رغم اللي هو وسط الجمعه، يعطيهم الصحة الناس الكل والله. قولك في الشوط الاول؟ باهي باهي. يفرحوا الاولاد ها؟ فما تحسن. فما بريك. Première mi-temps فيه واحد بلاش يا جماعة. طرح 100 على 100 واستاد nationale، ومش نبقوا في ال nationale زاد برشا برشا عوام ان شاء الله. لا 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 لا، والفراش والراحة. يا جماعة ولي نحوس في استاد نلقى التكون تاع بوشمه زي يتفرجوا عليها. Ça va جو؟ شلونك في الطرح برجولية شلونك؟ عايشك الله يخليك عايشك. بياري رجعت لنا للسطيطه بياري. رجعت اليوسف. بدي اكثر واحد يسال فيا في الشارع شنو الجمعية، ايش عامله، ايش دايرة، شنو الامور اليوم؟ الحمد لله الحمد ايش قولك في اللعبة؟ لله، لاباس الحمد لله. عجبتها؟ ان شاء الله nationale. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. شوف شنو الجمعية اليوم شنو؟ خويا احمد ما شاء الله اليوم خويا الجمعية منورة اليوم خويا، اللهم صل على النبي. وقت تشوف خويا يحيى إن شاء هيكل الله كشوخة. باذن الله ان شاء الله nationale. يحيى هيكل فوق الشوخه. في انسان ما يفهمش كورة جملة، عرفت؟ ما يفهمش ليه، والمشكلة اخوها جواه في الستاد ما يعرفش كورة. بالفضايح يا ودي ولا يزي بالفضايح. ولا سلامة. الجمعية اليوم بالخارج هذا عاملين حلف وحدهم قاعدين بعيد.